جماعه ايس كريم من فرايداي، مش قادره اقول لكم بقى يعني ده بقى فرايداي. بالاوريو. فرايداي بقى دي عامله والتانية كذا برضه. شكل، مش قادره اقول لكم على الاشكال اللي هي عاملاها، يعني عامله ده كذا شكل، مش قادره اقول لكم. بص بقى، دي بس دي بالكوكيز. بالاوريو والتانية نفس الطعم. انا بقى بص، انا يعني اول مره كده. بصي الاوريه عامله ازاي، بص بقى هوريكم. بص يا لهوي ايه ده، كبيره جدا. عارفين بقى الكريمه اللي بتبقى في الايس كريم الاوريو دايما من جوه بنبقى بنحب ناكلها، هم كبروها بقى، ومش قادره اقول لكم يا جماعه على الطعم. يلا دوقي يا توتي. لا مش كده. ايه بصوا بقى ايس كريم عامل ازاي. دي كده بالراحه، لا مش دي كده يا توتي. في عيل هنا عايز يحلقنا على الايس كريم. بصوا بقى يا جماعه، اوريا بجد والله العظيم طعمها حلو جدا وسعرها رخيص اصلا. هي بس عيبها حاجه واحده بس، ان هي بس انا ببقى عايزه اشتريها ساعات. عيبها ان هي لازم لها اوستيك. ساعات ببقى عايزه اشتريها كل شويه. بصراحه لا، فرايداي مبهره جامده جدا جدا جدا. يعني هي ب5 جنيه او كده، مش عارفه والله بكام بالظبط يعني، بس حلو والله، بس تحفه حلوه قوي، فجربوها بقى. انا دقتها تاني بس مش عجبتني. هتندموا بجد يعني.